La crise du Covid-19 est spectaculaire par son ampleur qui touche progressivement toute la planète, par sa gravité et par la rapidité de sa propagation. Dans la société actuelle, les utilisations d'Internet sont omniprésentes dans tous les métiers. Un peu moins dans les services publics et curieusement moins encore pour l'enseignement. بصراحة في الأول في الفترة فاش بدأ الكوفيد كنا تخلعنا واش هاد العام هنكملو قرايتنا واش غادي نعاودو عاوتاني العام أزيرو، ما عرفناش شنو غادي نديرو. من بعد جا واحد الاقتراح ديال التعليم عن بعد، عاوتاني تخلعنا المرة التانية واش الأساتذة عندهم لي زانفورماسيون على قبل القضية هادي، واش التلاميذ كلهم عندهم الانترنت. ولكن من بعد بدات كتوضح الامور. الان انطلقت اليوم بالفعل عمليه التعليم عن بعد التي تجري تحت اشراف اطر وزاره التربيه الوطنيه والتكوين المهني والتعليم العالي والبحث العلمي. العمليه تاتي في اطار التدابير الوقائيه المتخذه في مواجهه انتشار فيروس كورونا في المغرب. عن هذا الموضوع وانطلاق الدراسه عن بعد نتابع هذا التقرير لايمان الهلال. التعليم عن بعد منظومة تعليمية جديدة أطلقتها وزارة التربية الوطنية والتكوين المهني والتعليم العالي والبحث العلمي لضمان السير البيداغوجي إثر تعليق الدراسة بالمدارس والجامعات لمنع انتشار فيروس كورونا المستجد. عبر هذا الرابط الإلكتروني يتم الولوج إلى البوابة الإلكترونية المخصصة لهذا الغرض، وكذا عبر القناة الثقافية حيث تقدم دروس مصنفة حسب الأسلاك والمستويات التعليمية وكذا المواد الدراسية. À cause de la crise Covid-19, nous étions obligés d'assurer des cours à distance pour nos élèves. C'est une première pour les élèves comme pour les enseignants. Cette nouvelle expérience, je ne dirais pas que c'est la meilleure solution, mais c'est déjà une alternative pour les cours qui se sont arrêtés dès le mi-mars 2020. Selon les estimations des journaux, le projet d'enseignement à distance a coûté un budget énorme de 100 milliards de centimes. La chose qui vous permet d'activer le flux rapidement. Le ministre d'Éducation nationale a livré son bilan où il indique que le nombre d'utilisateurs sur le portail Teamitis a atteint les 60 000 personnes par jour sur les 3 000 contenus disponibles sur la plateforme. عندو كلشي، عندو بيسي لي كونيكسيو واصلة، حيت هضرنا مع شي دراري تاهما تيقراو معانا في لاكلاس ما وصلهمش الكور، وكاين لي وصلو معطل، كاين لي معندوش الانترنيت كاع، كاين لي معارفش كاع كيفاش يخدم، وكاينين شي اساتذة معندهمش لي زانفورماسيو على قبل هاد القضية هادي. مي حنا بعدا الحمد لله وصلنا داكشي كيف ما بغيناه وحسن كاع من الفوق. دونك سيت الترناتيف اوفر بوكو دافونتاج et également des inconvénients. Ce qui concerne les avantages, donc je crois que c'est une occasion pour les élèves, pour nos élèves, pour qu'ils sachent que les réseaux sociaux et les moyens de télécommunication, ce sont aussi des moyens pour apprendre et pour voir des cours. Donc on peut ajouter à cela que les élèves, ils vont prendre l'initiative de travailler seuls. Donc ça va renforcer leur confiance en soi. Et par contre, pour les limites de cette initiative, je pense qu'il est difficile un peu et parfois de se motiver seul. On a toujours besoin du rôle, parce que le rôle des enseignants, il est très important et il est indispensable. Certains élèves dépendent beaucoup de leurs enseignants. Donc ces élèves-là, ils auront du mal à poursuivre leur cours tout seul. هذا القرار هذا انا كيجيني الصراحه كقرار اللي كان ما كانش في محل ديالو. علاش؟ حيت كان خاص تكون سنه بيضاء. بزاف ديال الناس يقولك ما كانش سنه بيضاء حيت 70% ديال الدروس زعما قراهم في القسم، زعما راه
اغلبيه قراو في القسم. انا كنقول زعما واخا يكونوا قراو 100% واخا يكونوا قراو جميع الدروس وبقى لهم غير امتحان، كان خاص تكون سنه بيضاء. يعني بنادم بهذه النفسيه اللي حنا دابا فيها، اللي شي حاجه جديده، شي حاجه هذا الوباء هذا شي حاجه جديده علينا، ما كناش ما كنا ما عمرنا سمعنا به ولا عمرنا كانت عندنا شي فكره مسبقه عليه، بس زعما يجي يكون شويه ماشي بحال زعما الضغط اللي جانا هذا. يعني حنا بحال دابا ما قدرناش نتونجاجاو مع هذا الوضع هذا، ما قدرناش. جا واحد الرساله لجهات مختصه انهم يلقاو شي حل عملي ما بينهم وبين شركات الاتصال باش كلشي يستافد، ما يبقى حتى واحد معزول ولا شي واحد ما عندوش الامكانيات ولا شي حاجه. بغينا شي حل يكون عملي للفئتين بجوج. وحاجه اخرى اننا بغينا نعرفوا واش زعما هاد المواقع وهاد لي زابليكاسيون ديال التعليم عن بعد واش يعني مضمونين 100%، واش ما كاينش زعما شي اختراقات، واش زعما ماشي نخافوا على المعلومات الشخصيه ديالنا اللي غيكونوا في الاجهزه اللي كنخدموا بهم. وشكرا.